السلام عليكم الحبيب ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى من الله الحبيب الحنين تكونوا بالف الف خير ان شاء الله تعالى. عملنا الفران التقليدي، ما تنسونيش بالدعوات باللايكات وال abonné ديالكم، لا يخطيكم عليا لا يخطيكم عليا ربي امين. واللي اول مرة شاف هذه القناة وغينضم عند ام هاني، مرحبا والف مرحبا فوق راسي، انتم التاج ديالي وانتم غاليين على قلبي. فكرنا نعملو فران تقليدي حيت البوطه غلات ما شاء الله، والصراحة الله لا اله الا الله محمد رسول الله. الزمن ولا غالب الصغير والكبير، الحمد لله وشكر الله. مع هاد الغلا وهاد الشيء كله اللهم لك الحمد، زادوا غلاو بكل صراحة. احنا ما عطاوناش الدعم وما عندنا حتى حاجة في الراس ديالنا وما عندنا حتى شي مدخول. يعني انا كنخدم في مجال الفلاحي، كنمشي للفلاحه كنخدم، كنجني نوع د الفواكه توت وداكشي واللوبيا كل مرة فاين، هذيك هي الخدمة ديالي. وراجلي كيخدم داكشي على قد الحال، يلاه كنلحقوا مع الزمن والدوام مدمل والكرا والما والضو، والحمد لله وشكر لله. والحياة صعيبة كما كتعرفوا، والاجره ديالنا ما عندناش شي اجره كبيرة، الحمد لله وشكر لله. حنا واخا مجال الفلاحي عندنا شوية التماره وعندنا شوية الراحة، ما شدينش فيها ستيلو ولا شدين فيها المكتب بيرو ولا شي حاجة، اللهم لك الحمد. مرة عتله ومرة شطابه ومرة جني ومرة كروسه ومرة وسطقال ومرة نزل ومرة وسكرابي، اللهم لك الحمد، الحمد لله شكر لله. حنا عملنا فران تقليدي على حسب بوطه غلات بزاف وما عندناش المدخول موفرين، حنا ماشي متيسرين حتى نعيشوا هاد العيشة اللي هي طالعه فوق راسنا اغلبتنا. لا اله الا الله محمد رسول الله، كل شي غلا والمدخول ديالنا على قد الحال. ولكن بكل صراحة الا عملنا حنا الفران التقليدي وعملوه ناس اخرين وعملوه ناس اخرين وعملوه ناس اخرين وعملوه ناس اخرين، غادي نجيبوا العواد وعاد تقطع البيئة، والبيئة هي واحد الحاجة عظيمة، البيئة هي اللي كنتنفسوا منها، والبيئة هي اللي واحد الحاجة اللي ما تتخيلش. انا بنت البادية وخلقت في البادية وتربيت في البادية، وكنت كنحطب العواد وكنجيب الزدم العواد وكنحتش البقر وكنرعى وكنصيف وكنعمل الشغل البادية كله، وكنفتخر ونعتز حيت انا بنت البادية، والحمد لله شكر لله. كل صراحة في كطلع تجيب العواد وكتلقى، كنا كنمشيو نجيبو الشطاب المعيزات وكنجيبو العواد، ديك الورد الطبيعة مني كتنور فصل الربيع. بكل صراحة اقسم بالله العلي العظيم حتى كتعطي واحد المنظر عجيب وواحد الريحة عجيبة عجيبة عجيبة، بحال ريحه المسك، كتبقى تمنى فوقاش عيد تشم ديك الريحة ديالها. كتعطي واحد النوع د الشطب، كيعطي واحد الوريده بايطه بحال الزهرة بيضة فوق من النحل، كيرعوها النحل وكتعطي واحد ال couleur عاجب واحد الريحة عجيبة عظيمة. كاينه اخرى كتعطي شي حبيبات منوعين وريحتها رائعة، وديك الشطبه ملي كتعطي واحد اللقحه وكتكون لقحه الظلام الغابات شنو ديك النوع ديك النوع الشجر كيعطي واحد المنظر اللي هو عاجب ورائع، بكل صراحة عاجب ورائع. كنتمنوا من الله سبحانه وتعالى، حيت الطبيعة هي اللي كنتنفسوا منها وما يمكنناش نعيشوا بلا طبيعة. كنتمنوا من الله سبحانه وتعالى هاد الناس اللي كيزيدوا في الغلا دائما دائما الله يهديهم يا ربي، امين يا ربي، يرحمونا من هاد البلعات الغلا. احنا ما عندنا حتى شي مدخل ومصدر العيش ديالنا الحمد لله وشكر لله، ماشي كنتقاتلوا مع الزمن. في العمل ديالنا ما عندناش شي اثمنه اللي يمكننا نعيشوا منها، يعني اللي بغيناها كنلحقوها، لا بالعكس حنا قدنا قد الحال، ماشي كنتقاتلوا يلاه كنلحقوا مع الوقت، حيت ما عندناش شي ثمن باهظ. الخدمة معروفة، مجال فلاحي بالنسبة الخدام فحال معروفة، الاثمنه ديالنا معروفة على صعيد العالمي، كلشي كيعرف الاثمنه اللي كنشدو حنا مجال فلاحي. يلا كنلحقوا مع الزمان، والزمان صعاب والغلا كتزيد والوقت غلب الكبير وغلب الصغير، ما شاء الله ما بقى حتى حاجة كتغلب، كلشي غلا كلشي زاد كلشي كنتقاتلوا مع الوقت. الله وعسى الله سبحانه وتعالى يخلي لنا ربي الصحيحة ديالنا، الله يخلي لنا الصحيحة ديالنا حتى نجيبوا بها عطيتة الخبز، حتى نعيشوا بها مستورين، يا ربي يبارك لنا فيها ويا ربي يبارك لنا في الصحة ديالنا ان شاء الله. باذن الله نقدروا حتى حنا نتقاتلوا مع الوقت ونخدموا. وكما كتشوفوا حنا عملنا الفران التقليدي، عندنا واحد الوسيعه صغيرة قدام الدار عملنا فيها الفران التقليدي. ما يمكنناش حنا ماشي في البادية عايشين، حيت البادية كيكون اتساع الديور بعيدين على بعضهم، المدينة الديور قرابين على بعضهم، ما يمكنلكش تشعل الدخان على حسب الناس كيختنقوا، على حسب الناس كاين ناس مساكن ما يقدوش يشموا الدخان. انا بنفسي ما نقدرش نشم الدخان والغبره كيطار عليا بزاف بزاف، على حسب انا عانيت من الغدة الدرقية وكان عملت لي واحد المرض اللي هو خايب، ما كنختنق بزاف، ولكن الحمد لله شكر لله. كما كتشوفونا احنا دابا كنحميو الخبيزه ديالنا في الفران التقليدي، ما عندنا ما نعملو، البوطه غلات والزمان غلا بزاف علينا، الزمان طلع فوق مننا، هنا نتقاتلوا ولكن ما كنلحقوش الوقت. واللهم لك الحمد، والله يهديهم يا ربي امين، الله يهديهم علينا، ينقصوا لنا شوية هاد الاسعار هاد الغلا. رحنا كتجي الخبز فنه في الفران التراب، كتجي الخبز رائعة، ولكن كنتمناو من الله عز وجل هاد الناس يهديهم سيدي ربي وينقصوا لنا شوية في هاد الغلا، حتى حنا نقدروا نعيشوا وحتى حنا نقدروا نغلبوا على الوقت. والحمد لله شكر لله. هذه هي الخبيزه اليوم. غنمشيو نعملوا الخبز سخونة وزويتات العود بريرة اتاي.